عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا كومون كريي ان كونت كاشو. دونك كاشو شنو بالضبط؟ سي ان بنك فيرتويل يمكننا انه نتحصلوا على اون كارت نجمو نخلصوا بها باغ اكزومبل ايباي، امازون، نتفليكس، علي اكسبريس. نجمو نخلصوا بها لي بوبليسيتي سبونسوريزي سور فيسبوك، نجمو نخلصوا بها لي بوبليسيتي سور جوجل ادز اكسيتيرا. يعني سي اون سورس de paiement très efficace. Donc باش نمشيو ديريكتومون باش نعملو لانسكريبسيون دون سيت بلاتفورم، وان شاء الله من بعد توا نحط لكم رابط الموقع في الديسكريبشن تحت الفيديو. دونك باش نمشيو ديريكتومون سيني اب ناو ونعملو لانسكريبسيون نتاعنا. دونك باش نكليكي سيني اب ناو ومن بعد ديريكتومون باش ندخل دي انفورماسيون كوم لادريس ايميل، النيميرو دي تليفون، باسورد وغيرها من لي زانفورماسيون. دونك باش نجي لهنا اول حاجه باش ندخل لادريس ايميل، من بعد باش ندخل النيميرو دو تليفون، من بعد باش نحط اون باسورد. الباسورد لازم يكون فيها دي لتر ماجيسكول، دي لتر مينيسكول، دي نيميرو اي دي كاركتير سبيسيو. دونك باش نجي لهنا من بعد باش نحط I agree to receive the promotional and marketing email. دونك باش نوافق على les conditions d'utilisation. من بعد باش نعاود نكتب سو كود لا، نعاود نكتبو لهنا باش يعديني ديريكتومون للإيتاب suivante create my account. دونك نستناو ان بو دو طون. دونك كيف ما تراو ديريكتومون باش يبعثلي ان كود دو فيريفيكاسيون سور لو نيميرو دو تليفون اللي دخلته. بيان سور شاك كونت كاشو لازم يكون عنده ان نيميرو دو تليفون سبيسيفيك، يعني ما تنجمش تعمل بليزيور كونت كاشو بان سول نيميرو. دونك باش ندخلو الكود متاعنا متكون من 4 ارقام، ومن بعد باش نكليكي ديريكتومون سور فيريفاي. دونك سي بون. دونك almost done you have sent a verification email to Primavera Digital. دونك بعثلي ان ايميل دو فيريفيكاسيون باش نمشي ديريكتومون للبوات ميل كيف ما تراو ويلكام كاشو. هذا هو الايميل باش نكليك عليه، ومن بعد ديريكتومون باش نمشي ونكليكي سور سيت URL. سي بون كيف ما تراو صارت لي كرياسيون دو نوتر كونت كاشو. شنو تبقى؟ بقاولي 3 زيتاب. ليتاب نيميرو 1 الاكونت انفورميشن، لهنا دخلنا احنا ديجا اليوزر نيم، الايميل ادرس، الفون نمبر. من بعد باش نكليكي نيكست باش نتعدى البيرسونال انفورميشن، لهنا باش ندخل فيرست نيم، جندر، ناسيوناليتي، الكانتري، ندخل الدات اوف بيرث داي، الادرس. لو troisième étape هو لازمني نعمل vérification par une copie de carte d'identité ou bien par une copie de passeport. بالنسبة لبطاقة التعريف لازم تصوروا دو فاس وتلصقوهم في بعضهم، ومن بعد تبعثوهم ديريكتومون الكاشيو يعمل الفيريفيكاسيون دو فوتر ايدونتيتي. من بعد ديريكتومون يولي الاكونت نتاعك ابروفد وتولي تنجم تعمل لا كرياسيون دي كارت. ولي كارت هذوما بيان سور كيف ما حكيت من الاول تنجم تعمل بيهم بوبليسيتي سبونسوريزي، تنجم تخلص بيهم دي ليفر سور امازون، تنجم تعمل بيهم شوبينغ على علي اكسبريس، يعني تنجم تعمل بيهم برشا حوايج. لهنا كيف ما تراو في الايدنتيفيكيشن دوكيمنت بليز ابديت يور بيرسونال انفورميشن فيرست. دونك لازمني ندخل لي زانفورماسيون بيرسونيل نتاعي. بيان سور لازمني نحط لي ديتاي اكزاكت والادرس اوسي ندخلها، ومن بعد ديريكتومون باش يحلي فونيتر لهنا فيها ابلود فايل. جوست كليكي سور ابلود فايل، تمبورتي الفيشي اللي انت تبدا محضره على البيرو نتاعك، تستنى ساعه من زمان ويولي الكونت نتاعك ابروفد وتنجم تعمل بيه بوبليسيتي سبونسوريزي. بيان سور مانيش باش ندخل بيرسونيل انفورميشن خاطر ديجا عندي ان كونت كاشو. كاشو يعطيك البوسيبيليتي باش تعمل ان سول كونت كيف ما حكيت بان سول نيميرو دو تليفون. دونك باش ما تسليش اشكال في الكونت الرئيسي نتاعي، دونك ما نحبش ندخل لي زانفورماسيون بيرسونيل بور لو مومون، مي انتوما بويسك اول مره تعملوا كونت دخلوا لي زانفورماسيون اكزاكت. سي بون الكونت نتاعي ابروفد. دونك شنو باش نعمل؟ باش نتعدى لليتاب سيفونت، ليتاب نيميرو 2 اللي هي ليتاب دو شارجمون دو كونت. كيف ما تراو لهنا الوالت بالانس $0. دونك لازم تمشي تشارجي الكونت نتاعك، تلوج على شكون عنده
اون فيزا كارت انترناسيونال يشارجي لك الكونت كاشو بيان تشارجيها بالكارت سيتي ou bien فما دي بيرسون يبيعوا سولد كاشو تتواصل معاهم والا اذا عندك حد في الخارج باغ اكزومبل في دبي ولا في الامارات ولا في مصر ولا غيره من البلدان العربيه دونك ينجم يشارجي لك الكونت نتاعك دونك بعد ما تصب سولد الكونت نتاعك لكن قبل فما ايتاب ديزولي نسيتها اللي هو كل ما تجي تشارجي الكونت نتاعك فما دو ميثود الميثود الاولانيه باغ دي كوبون يعني تشري كوبون كيف ما كارت أريد ولا كارت أورانج تشري كارت كاشيو فيها ان نيميرو تدخلو وتشارجي الكونت نتاعك العملية سهلة جوست تمشي تكليكي اد ماني لهنا الفوق تكليكي اد ماني دونك لهنا ما هوش باش يوريني لي زيتاب بويسك الكونت مازال ما صارتلوش كرياسيون مي يسوفي تكليكي انتي سور اد ماني دونك باش يخرج لك دو كاز الكاز الاولانيه كاشيو كارد والكاز الثانية فيزا كارد معناها تنجم تشارجي بدو ميثود ديفيرونت يا تشري كوبون يا تعطي نيميرو دي تليفون اللي سجلت به الكاشيو للشخص هذايا وهو يبعث لك ديراكتومون سولد على الكونت كاشيو نتاعك باهي يسوفي ولا عندي سولد ولات لهنا باغ اكزومبل الوالت بالانس باغ اكزومبل ولات عندي 50 دولار او بيان 10 دولارات شارجيتهم دونك باش نتعدى للتروازيم ايتاب troisième étape هي الماجد كارد باش نعمل لا كرياسيون دو كارت دونك يصيفي ليتاب الاولانيه الفيريفيكاسيون بيرسونال انفورميشن كملناها ليتاب الثانيه الوالت بالانس صبيت فلوس في الكونت تاعي دونك troisième étape جينيراسيون دو كارت دونك باش تحط المونطون اللي هاش كبير باغ اكزومبل انت شارجيت 50 دولار وتحب تعمل كارتة فيها كاين 10 دولارات دونك تحط 10 دولارات وديراكتومون باش يخرج لك اون كارت فيها 20 نيميرو فيها دات اكسبيراسيون والكود دو سيكوريتي والكارت هذيك من بعد تنجم تدخل لي كوردوني نتاعها سور فيسبوك او بيان سور امازون او بيان علي اكسبريس وتخلص بها دونك نتمنى فيديو اليوم يكون فيه فايده للناس الكل وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله.